اليوم حبيت نشارك معكم طبق الجلبانة بكرية الدجاج أو الدند المفروم. ننصحكم تحتفظوا بها رمضان، يجيكم بنين ومعسل، وزيد نمد لكم السر باش les boulettes تاعكم ما يجوش ناشفين. في récipient نديرو poulet haché تاعنا ولا dinde hachée، نص مغرفه تاع فلفل الكحل، نص مغرفه تاع راس الحانوت، نص مغرفه تاع الكمون، وشوية تاع القرفه وشوية تاع الملح، نزيد لهم شوية تاع الثوم وشوية تاع المعدنوس، غرفة كبيرة تاع البصل، ونزيدو زوج مغارف تاع la chapelure، والمكون السري اللي هو la crème fraîche اللي راح نديرو زوج مغارف باش ما يجوناش ناشفين، وشوية تاع الزبدة. نعجنوهم ونزيدو شوية la chapelure لما تعجنوش معنا مليح، وتروحوا تشكلوهم على شكل كريات او les boulettes. في طنجره نديرو شوية تاع الزيت وشوية تاع الزبده، نقليو هذاك البصل تاعنا مع شوية تاع الثوم، شوية تاع الفلفل الكحل وشوية تاع الملح، وعلى راس المغرفه شوية تاع القرفه. نرمو هذوك les boulettes تاعنا، نخلوهم يتجمروا مليح وياخذوا هذاك اللون الذهبي. نروحوا نمرقوا بالماء دافي. نجيبوا الجلبانه تاعنا، انا كنت درت هنا جلبانه congelée، نتوما واش عندكم تقدروا ديروا. نخلوهم يطيبوا، وشهيه طيبة. ان شاء الله عجبتكم وصفه اليوم.